السلام عليكم ورحمة الله إخواني أخواتي الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن يكون كل شيء بخير. في حلقة اليوم إن شاء الله سنعالج مشكل تساقط الريش من جسم الطائر. يعني الطائر يصاب بالصلع في رأسه أو في عنقه أو في مناطق أخرى من جسمه، لكن أغلب المناطق التي يسقط منها الريش وهي الرأس والعنق. إذا كالعادة سنحدد الأسباب ونعطي الحلول بكل بساطة. لكن قبل الشرح المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد بإذن الله. نلتقي بعد مقدمة الفيديو، فرجة ممتعة. إذا يا إخواني أخواتي، فمشكل الصلع أو سقوط الريش على مستوى رأس ورقبة الطائر يرجع إلى عدة أسباب، من بينها الرطوبة العالية. يعني المكان الذي تضع فيه الطائر تكون نسبة الرطوبة فيه عالية، وهذا يؤثر على ريشه فيبدأ بالسقوط. ومن بين الأسباب أيضا وهو إهمال الطائر من ناحية الاستحمام والتشميس. يعني تجد الطائر لم يستحم ولم يرى الشمس لمدة طويلة تدوم لشهور وشهور. هنا يا أخي فجسم الطائر يصبح مكان لتواجد البكتيريا والجراثيم التي تقتل الريش فيبدأ بالسقوط. وأيضا عدم تشميس الطائر يسبب له انخفاض حاد في نسبة الكالسيوم في جسمه، فتصبح جذور الريش ضعيفة وسهلة في السقوط. ومن بين الأسباب أيضا وهي الإنارة. يعني الضوء يبقى مشتغل على الطائر لوقت متأخر من الليل، وعندما يسهر الطائر لأيام وأيام فإن جسمه يتعب وساعات نومه تختلط، فيبدأ ريشه بالسقوط بسبب التعب وقلة النوم. وآخر سبب وهو الرئيسي في سقوط الريش وهو حشرة الفاش. سأشرح لكم بالتفصيل كيف تساهم حشرة الفاش في سقوط الريش. فعندما تدخل هذه الحشرة إلى جسم الطائر تبدأ بامتصاص الدم الموجود في جذور الريش، لأن غذاءها هو الدم. وكما نعلم فالريش الموجود في رأس الطائر ورقبته فهو صغير وضعيف، لهذا حشرة الفاش تستهدف هذه المناطق فتمتص الدم من جذور الريش، وبالتالي الريش سيسقط. إذا استمرت هذه الحشرة في جسم الطائر طويلا فسيصاب بالصلع ويصبح جلد رأسه ميتا، وعندما تفحصه تجده أصفر اللون. إذا قبل أن تبدأ مع الطائر في مرحلة العلاج فيجب عليك أولا تحديد السبب وراء هذا المشكل، لأنك حتى وإن قدمت العلاج ولم تكتشف السبب فالطائر لن يشفى، وبالتالي سيستمر تساقط ريشه. لهذا يجب عليك أولا تحديد السبب لتعالجه، ثم تنتقل إلى مرحلة العلاج مع الطائر. إذا ننتقل إلى طريقة العلاج. أول شيء سنحتاج إليه وهو الثوم، فهو غني عن التعريف وكل المربيين يستعملونه. ثاني شيء سنحتاج إليه وهو دواء بشري اسمه بيتادين، يباع في الصيدلية، ونحن في المغرب نقول له الدواء الأحمر. ثالث شيء سنحتاج إليه وهو نبتة القنب الهندي، يعني الكيف. كيفما كانت، يا إما نبتة خضراء أو جافة كما تشاهدون في الصورة، فهذه هي نبتة القنب الهندي جافة. ستجدها عند الأشخاص الذين يدخنون الكيف، عفى الله عنهم من هذا المنبر. سنحتاج إلى قطعة صغيرة فهي كافية. وآخر شيء سنحتاج إليه وهو ماء البحر، وإذ لم تتوفر عليه سأقدم لك بديل يمكنك استعماله مكان ماء البحر. إذن سنأخذ 4 فصوص من الثوم ونقوم بحكها بقشورها لكي نحصل على مائها، ثم نضيف إليها القليل من دواء البيتادين. وبعد ذلك نأخذ كأس أو قنينة صغيرة كالتي تشاهدون في الفيديو، ونضع فيها نبتة القنب الهندي، ثم نضيف ماء الثوم والبيتادين الذي قمنا بتحضيره في الأول. فأنا حضرت هذه الوصفة سابقا ووضعتها في هذه القنينة الصغيرة، وهذا ما تحصلنا عليه. كل المكونات التي ذكرت فهي موجودة هنا. إذا سأحضر الطائر المريض لكي نضع له الدواء، وسنحتاج إلى عود الأذنين أو القطن أو أي شيء رطب لكي نضع به الدواء.
كما تشاهدون سنضع الدواء فوق مكان تساقط الريش، ونمرر هكذا حتى يصل الدواء إلى جميع مناطق الصلع. نكرر هذه العملية يوميا لمدة أسبوع، والوقت المناسب لوضع الدواء هو عندما يريد الطائر النوم، لكي لا يحاول مسح الدواء فيقع في مشاكل أخرى كإصابته بجروح أو كسور على مستوى المنقار. يعني سيريد حك رأسه مع أسلاك القفص أو المجتم ليتخلص من الدواء، وممكن أن يجرح. إذن ستضع الدواء مع الليل، وفي الصباح تقدم للطائر ماء البحر في إناء الاستحمام وتضعه في الشمس. فالتشميس مهم وضروري في علاج هذا المشكل. وإذا كنت يا أخي تقطن بعيدا عن البحر، يمكنك وضع القليل من ملح الطعام في إناء الاستحمام، لا مشكلة في ذلك. المهم أن يكون الماء مالح لكي يحيا جلد الطائر من جديد. كما تشاهدون فهذا الطائر بدأت معه العلاج لمدة 3 أيام، والريش بدأ يظهر مقارنة بما كان عليه. وستلاحظون الفرق بين الصورتين، كيف كان رأسه وكيف أصبح. لاحظوا جيدا ظهور ريش جديد في آخر الرأس وفي جانب العين. إذن يا إخواني أخواتي، اتبعوا هذه الطريقة في العلاج لأنها فعالة، ولا تنسوا الاستحمام والتشميس لكي تساعد ريش الطائر في النمو من جديد. وصلنا لنهاية حلقة اليوم، أتمنى أنني أفدتكم ولو بالقليل. ولا تنسوا دعم المقطع بالضغط على زر الإعجاب، ولمن أراد التواصل معي فستجدون رابط كل مواقع التواصل في الوصف. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.